كما قلت لكم الاخوان غادي نوريكم الشقق، يعني في البروميير وفي الدوزيام وفي التروازيام وفي الكاتريام وفي الريد شوسي. الناس اللي كيسولوني هاد البروجي هذا سميتو وداد ديال الابرار، قريب للبحر السابليت، يعني غير قريب، ها هو السابليت غير اللور، والبحر ميموزه ها هو قريب غير هنايا. جاو على الشارع، هذه هي الطريق الرئيسيه اللي كديكم من المحمديه، هنايا المحمديه الدار البيضاء، وهنايا طريق غباط، وانتم غاديين على طريق البحر. فيهم جوج ديال لا بيسين، كاين لا بيسين كبير وكاين لا بيسين صغير، فيهم الجامع وفيهم باركينغ ديال الطوموبيلات. المهم غادي تدخلوا معايا دابا نشوفوا واحد هكا، واحد جوج ولا ثلاثه ديال لي زابارتمون، والناس يستافدوا وياخذوا فكره. راه كاين قلت لكم كاينين دي زابارتمون اللي ديجا مبيوعين قدام، وكاينين وحدين اخرين يلا سقط الخبر انهم ليهم يعني يبغاو يتنازلوا، وكاين اللي دفعوا ما بغاش يكمل، الله يحسن العوان، كاين اللي ما عندوش باش يكمل. المهم ما نقويش عليكم الهضره، الله يجازيكم بخير، شجعوني في القناه ديالي، ديروا لي غير لايك واشتراك وشي تعليق يكون زوين، باش هكا نبقى نجيب لكم بزاف ديال الهميزات، واي حاجه كاينه نبقى نبارطاجيها معكم. المهم انا وصلت الموبل هو هذا، يلا طلعوا معايا. المهم الاخوان كما قلت لكم جاو حدا البحر ديال ميموزه وحدا البحر ديال الصابلات، فيهم جامع فيهم باركينغ، وكاين هنايا لا بيسين ها هو صغير، وكاين هنايا لا بيسين كبير. المهم هذه هي لابارتمون، بسم الله. هنايا كاينين المكانات ديال الناس ديال الماء، وهنا كاينين ديال الضو، نتوما كتشوفوا يعني راه كاينه لانستالاسيون ديال الماء وكاينه لانستالاسيون ديال الضو. هنايا مع الدخله كنلقاو البارطمه الاولى ها هي، والبارطمه الثانيه كنزيدوا شويه، كاين هذا الكولوار، كاينه البارطمه الثالثه، كاينه البارطمه الرابعه، كاين لاسانسور اللي بغى يطلع ينشر في السطح، وهنايا كاين الدروج الدوزيام تروازيام كاتريام. المهم ندخلوا لهاد لابارتمون، ها هي بسم الله. نتوما كتشوفوا كاليتي ديال العود، مهم الباب فيه العود منقوش، شتوها يعني الماركه ديال العود زوينه. واون فاس كاينه الشقه الثانيه واللي هي كما قلت لكم الشقه الثالثه. المهم هذا هو الصالون. كاينين شي ناس كيقولوا لك جيبها لينا ديور صغار وغاليين وهذه الخوت، راه ماشي انا اللي كنبنيهم، انا كنحاول نجيب للناس شي حاجه اللي رخيصه وزوينه، الله يحسن العوان. راه ماشي كلشي لاباس عليه، ماشي كلشي عنده، راه كاينين الناس اللي ما عندهمش. نتوما كتشوفوا كطلع على لا بيسين، ها نتوما هذه كتشمش بالنهار، هذا ريت شوسي كتكون مشمشه بالنهار وكتطلع على لا بيسين. المهم هذا هو الصالون. قلت لكم الاخوان راه الله يحسن العوان، كاين اللي باغي مسكين غير شي حاجه رخيصه وقريبه للبحر، كاين اللي كل واحد وجهدو، كاين اللي كياخذ بارطما ب 70 80 90 مليون 100 مليون، كاين اللي مسكين باغيها غير ب 30 مليون. المهم كل واحد ورزقه. فهاد الولاديه غادي تلقاو المتراج على حساب الثمن، على حساب المتراج. المهم كاينه 8000 درهم تقدر تاخذ لكم ابارتمون، المهم 40 مليون تقدر تاخذ لكم هنايا ابارتمون فيها جوج بيوتا وصالون وحمام وكوزينه. وكاين حتى اللي عنده الفلوس وبغى يعني ابارتمون كبيره، راه تجيب لك مثلا هنايا غير 70 مليون تجيب لك ابارتمون قد الخلا، فيها 3 البيوتا وجوج حمامات وجوج صالونات وكوزينه وطواليت، يعني على حساب المتراج. المهم هذا هو الصالون. كاين هذا الكولوار ها هو، هنا كاينه الكوزينه مسدوده حيت كيديروا ليها فيها لي طرافو مسدوده، حاطين فيها السلعه حيت راكم عارفين كيجيو الناس كيدخلوا يقدروا يمشيو ليهم. هما السوارت هنايا، غادي نتوكلوا على الله. ضربني الضوء بسم الله باش نحل لكم تشوفوا الكوزينه. المهم الاخوان فهذه الكوزينه راه رديت السوارت لبلاصتهم، ما بغاتش تحل ليا. المهم ها هي مسدوده، راكم ديجا شفتوها معايا، حطيتها لكم في الفيديو شحال. هذه الكوزينه ايكيبي بالبلاكارات، بالبلاكارات الفوق والتحت،
مصوبه لحقها طريقه. هذا البيت الاول نتوما كتشوفوا حتى هو مسدود. هنايا كاين البيت الثاني، ها هو راه داروا الباركي. شفتوا اخر مره جيت ما كانش الباركي. وهذا المريو ديال الحيط، ها هو انتم الخوت. هذا المريو ديال الحيط، هنايا دايرين المريو ديال الحيط. اخر مره جيت ما كانش الباركي، كان غير زليج عادي، راه حيدوه وداروا هنايا باركي. وهنايا كاين هاد البالكون اللي كبير بزاف وكيشوف في لابيسين، يعني كاع الريد شوسي اللي كاين هنا فيه لابيس، هذا فيه البالكون يعني كبير نتوما كتشوفوا، وكيطل على لابيسين. نتوما زوينه، يعني تكون الدار بحال هكا مهويه. هانتوما شوفوا هاد الجهه هادي كيفاش كتبان في التصوير، كتبان غزاله بزاف. هانتوما البالكون راه شاد بيت النعاس وشاد الكوزينه وشاد هاد البيت الثاني حتى هو، راه فيهم لا كليم كتعطى غراتويت واقيلا في اي بارطمون. كما قلت لكم شحال هادي، كما قلت لكم الاخوان. دابا ملي خرجت من البيت هانتوما الباركي راه صافي، يعني ما بقاش ليهم بزاف، بقات لهم غير شي لمسات بسيطه ويساليو. الماء راه دايز، الضو حتى هو دايز. هنايا البلاكار غادي يتركبوا البيبان ديالو راهو ملهيه صافي. هانتوما ندوزو هنايا، هذا هو الحمام. هادي راه فيها غير حمام واحد. هانتوما راه بلاصه الدوش، هنايا بلاصه الطواليت حاشاكم. نتوما وهذه هي لابارتمون اللي كاينه في الريد شوسي اللي وريتكم دابا. فيها البنات صالون، ها هو كتكون من صالون، من مطبخ، من الغرفه الاولى، من الغرفه الثانيه، ومن حمام. صافي هادشي اللي كاين. وراه فيهم لاسانسور بالنسبه للناس اللي كيبغيو ينشروا ولا شي حاجه هكا، راه يمكن لكم تنشروا الفوق. الله يجازيكم بخير. بغيت غير نوضح واحد المساله بالنسبه للناس اللي كيجيو للتعاليق وكيبقاو يقولوا لا هذا السكن خايب، لا هذا السكن ما زوينش، يعني اي ابارطمون تحطات كيبقاو يعلقوا عليها. فاول حاجه انا كندير الاشهار للشقق كنتخلص عليهم، يعني تكون الشقه كما بغات تكون. انا مشيت غير صورتها في ساعه المكانه تقريبا ولا نص ساعه المكانه تخلصت عليها. يعني راه غير كتضيعوا في وقتكم وكديو يعني في الكلام اللي ما خصوش يتقال حيت حشومه. تاني حاجه كيجيو عندي شي ناس كيقولوا لي وهذا الصالون ما مقادش، ولا هاد الصباغه عوجه، ولا هذا الزليج ما زوينش. هذاك الشيء البنات راه ماشي شغلي انا. اول حاجه حيت انا ماشي انا اللي بنيتها، ماشي انا اللي صبغتها، ماشي انا اللي ركبت ليها الزليج باش غادي تبداو تعلقوا بحال هكاك. راه حشومه، يعني الواحد جاب لكم واحد الحاجه باش تشوفوها خصكم على الاقل تشكروه. الله يجزيك بخير، شكرا. يعني صورتي تعذبتي، كتجي من بلاصه بعيده، راه كنجي من بلاصه بعيده باش كنصور وكنوري للناس. كاينين الناس الله يجازيهم بخير كيقولوا شكرا بزاف، شكرا على مجهوداتك، صورتي لينا، جبتي لينا الحاجه الزوينه. بحال دابا انا جبت لكم هاد الوداديه، قلت لكم راه فيها لي زابارطمون ب 8000 درهم للمتر. يعني هذه راه همزه الناس اللي باغيين يشريو، اللي بغاو يحيدوا من الكرا، اللي مساكن ما عندهمش السكنه. يعني راه الله غالب، ماشي كل شيء بحال ماشي كل شيء عنده الدار، ماشي كل شيء يعني لاباس عليه. كاينين ناس مساكن باغيين ابارطمون تكون غير صغيره، شي تكون فيها غير 45 متر وتكون ديالهم بارك، يفيقوا فوق ما بغاو، ينعسوا فوق ما بغاو، ما كاينش اللي يقول لهم حتى حاجه. فالله يجازيكم بخير. انا كنتعاون معكم وكنحط لكم هكا بحال هاد الفيديوهات. كنتمنى منكم حاجه وحده، ما بغيت منكم والو، بغيت منكم غير لايك واشتراك في القناه وتبارطاجيو الفيديو. واي حاجه طلبتوها مني انا راه الاشاره، يعني اي حاجه طلبتوها مني غادي نجيبها حتى لعندكم. يعني الصراحه بحال هكا باش كتصور للناس وكتوريهم، يعني راه كاينين الناس من برا متبعيني، بزاف ديال الناس عايشين على الخارج كيستافدوا، كيعرفوا الحاجه الزوينه من الحاجه الخايبه بلا ما يحتاجوا يعيطوا للسمسار يعطيوه الفلوس، ولا يعيطوا لشي حد يتوسط لهم. كيشوفوا هكا فيديو بعينيهم وهما كيحكموا واش هاد لابارطمون زوينه واش هاد لابارطمون خايبه. المهم ما علينا، كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. نسيت البلافون راه مقبص زوين، يعني كتجيو نتوما غير كتلصقوا فيه هذوك البولات باللوان وكديروا هكا التريه نتوما كتشوفوا. فلا عجبكم الفيديو بطبيعه الحال ديروا لايك وتعليق
حتى الفيديو الجديد ان شاء الله. الفيديو الجاي انتما غادي راه قريبه لا بيسين، قريبه ليه بزاف بزاف، وما معكمش السكان بزاف، يعني كاينه غير لابارتمون الاولى، هذه الثانيه وهذه الثالثه وهذه الرابعه، وهنا كاين لاسانسور. يلا بسلام عليكم وتهلاو في راسكم.